اللهم صل عليك يا رسول الله. اللهم صل عليك يا رسول الله. الحمد ربنا نشكر غفين غي صغاري ملايا غي نغنسين صلاة غفن في الطهر دي صوت الخبر أكني تيجو مروحنين ربي يفتح البصر هذه يرسل الخطر كشكني المعين أي حنين يا جبار قيل من عثار جعل ضاك صالحين المؤمنين. سلام ربي في فلون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نجمع دايس مثلا الساعة أكني نتجمع كسواعين الخير نتجمع كذلك كسواعين الضيق على خط تيد دوني ثيث مثلا وني فاني دي فهم دوني التكية أكني لن تسواعين الخير نحمد ربي فلاسنت أكني لن تسواعين الضيق إلا كنصبر فلاسنت. سيدي ربي سبحانه يرضق القرآن كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. إنيك توتام قوترا لاموار وليش العبد غير سلكين كواشتا ستان سيناريو أقل غير كنمال لا غتنسى عدي شو كان داشي قلني يخفى ونعلي مرة من المية. كل نفس ذائقة الموت كراويك سعانا روح هادي يسوى سادي روح كراويك تشان القوت هادي يسوى سادي عرض الموت كراويش ذهات نفسيت هادي يسوى سادي فرق الدنيا. لكن قار دايما اسمع غير مثلا كيون جون نغذي المزيان يتسدى كي القرحة كي قارن الزاي كثر. لكن نقول الحمد لله سي المؤمنين نرضوا القضاء سيدي ربي سبحانه كاسما غنطلع غير مولانيس اكني صبرا اكني رضا القضاء سيدي ربي ذيني صفرحنا يه مثلا والنبي عليه الصلاه والسلام صلي في النبي يبشر مولان اسما راسني قبل طرويح الدريان سن يبشر يثني بيح النبي الخير باسكو يتمثل ماشي ذيني سهلا ذيني قعرنا مليح يقرد وش بيح النبي عليه الصلاه والسلام سيدي ربي سبحانه إني كاسما ريا مر ملك الموت اللي قبل طرويح ديون ديال المزيان ستان جون أكيد البشرى غي شيخ إني كاسما يمث إني سيدي ربي غادي يسقسي الملائكة أسيني غير الملائكة تقبض طرويح نميزن العبديو أسيني نعم يا رب وربي يزرع أسيني سيدي ربي سبحانه تقبضم تسينس أسيني نعم يا رب أسيني سيدي ربي سبحانه غمكي قوبل العبد الموت نميس كي تيقوبل الزايث ارزايث يحزن يترو سي هيومان مي بصحو لي سامك اسينين يا ربي ولا ريحم ذيك شكريك مالقري قسيحث قريحث مي بصح يرضص القضاء إناي اش راسيني سيدي ربي غيتمثل اسيني الملائكه كتفتسي العبدينو غخمق الجنة سميتها خا من الحمذ على خاطر حمذيه في القضاء يزدفكير إن شاء الله كني قانا كني صبران أني جازي ربي سي الجنة إن شاء الله وزن دعوة ربي ما خير إن شاء الله. لا سويتنا الآية غيتمثلنا كدني وطويل غرف الأول كل نفس ذائقة الموت ماذا نعدي كامل سيا وكذا خمنا لا سويت سكوا كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. المعنى مازال يسويت يتمثل لا في سا تيرمينا با كواش يتمثل ماشي كان نمطل خلاص تكفى الدنيا مازال عندنا خويا مازال عندنا نقول مازال غادي يحيو سيدي ربي سبحانه باش كنا نقابل الخدمه نقابل فعيلنا سي بوسي مزوره قال سيد مثلا اسعدك يا فاعل الخير العب ذيك زوارنا عوين العالي يكزوارنا عوين الخير يكزوارنا الطاعه باش يفقر سيدي ربي سبحانه وريه تري وريه حزن وريه صغير الحال على خاطر يزوار الخدمه العاليه يكون غير مثلا لابد اسمع نمطلق غير مزيان الى قنوات العبره ودن تسترى غاز مقبرت على خاطر الناس الواجب وخلاص لا الى قنس فيدي وش بيحنا النبي عليه الصلاه والسلام انك الى قد تمك شيء من الموت اي غار باش تزر من دي تسدهم باش تزرم بلي قلق الدنيا تشاي غيتمثل انت زلت فير الماده انت زلت فير 10 دورو غنسمخل انت العقول العباد سنغ على جال الشيء تمسقان على جال الشيء غندي تسدو غيتمثل. نعم الدنيا تنعيش اني ديريك اللي تيدير المدان مشو كان الى قديمه لدن مكسي غندير نروح خاطر اسمع غدن مكسي انا راه ضار فويني شمثان فويني قضحان فويني ري الهنا راه ونزوير الطاعن سيدي ربي سبحانه والله يتمثل حاشا الفعايلينك راه تفضل زكا والله راه يماك عزيز نفلك بابك ما يقبل هذه قيميه ذاك ينواس اش راه تفضل الخدمه يناك سكن كوني غيتمثل نسمع غدنيني الخدمه اولا طاعن سيدي ربي الا قنضوا ربي غدي كان الخير ربي غدي نعم نسر الرزق تغدي كان الصحان تغدي كان الداريه تغدي كان الوالدين وان تعدوا نعمه الله لا تحصوها الا كان حمد ربي في الخيريس دي سنات الا كنسقم العلاقه نغض بعضنا غيتمثل
باش نتدمى يا غاس وازكا سما غي يمثيوني كي قربان يون عزيز فلاك سينضا لو كان قعد غي مانيو يا لو كانوا سني غا تمسليت فلان يا لو كانوا الشي غا الحقيس الا كوي انا المصالح يتمثل سيدي ربي سبحانه غاس نغلط غاس نشوض ربي غيعفو يغفر ايوا نشضني وخر مي بصح كاع انا غد العباد ربي ما يعفرها دايني خمض كان العبد قبل داك يقدوني طلب السماح طلب العفو دوني مزيت مثلا 22 ans مثلا يقول العفو ربي شارني نكون كلاك الفايده سي كيف مثلا سما نزار نشتا الى قويه انا مسامحات المرحمات المغفرات باش شواز كان نفرح الخدمه ان شاء الله اغيا ربي كبرنا الخير اغيا ربي كبرنا الطاعه اي سزقر بولوننا هذه يجمع ربي شملنا دي زدار ربي ثقمه سيرانا دي شفا ربي موضان نرحم ربي الموتى ان شاء الله الميتة كيموتنا كالمرحوم سندعو الخير ان شاء الله اسعفو ربي النوبيس اسعفو ربي النوبيس اسعفو ربي النوبيس ان شاء الله اثي جعل ربنا في الجنة رحمة اثي جعل ربنا في الجنة رحمة اثي جعل ربنا في الجنة رحمة ان شاء الله ان شاء الله هادي الشفاعة الوالدينيس يا رب العالمين ان شاء الله اثي سزدق ربك ذنوب اثي جعل ربي ذا قريب من النبي عليه الصلاة والسلام مولانا قشيشة كيم اثني صبر ربي الصبر الجميل ازن دار رزق ربي الصبر ازن دار رزق ربي تواب ان شاء الله جند البركه ان شاء الله كان يقارن نديه كاع ربي قبل هذا نخصن ان شاء الله ان شاء الله قال الخير هذا قطون قشر هذا الجون ان شاء الله في الدرس الجمله وذي ديوسان وذي قعزان حتى وذي غافن اغيا ربي قبل الخير هذه سازقار بولاون هذه يجمع ربي ثقمات اغي يزدار ربي الخير ان شاء الله اغيا ربي قبل الطاعه اغيا ربي قبل الدين ما نوقم الحمد لله منظر مستغفر الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ونفاك ربي مثلا